اذا راكي حايره واش طيب اليوم، جبت لكم رز الفاهيتا، وصفه بنينه وتجي تشهي. نبداو على بركه الله. نضع الزيت في مقلاة، نضيف البصل وفلفل احمر مقطع شرائح. للتوابل نحتاج فلفل كحل، فلفل احمر، سكنجبير، ملح، ونتبلهم. نضيف لهم الدجاج. للرز نحتاج بصل وفلفل احمر مقطع اون بتي دي. للتوابل فلفل كحل، فلفل احمر، سكنجبير، صلصه طماطم مصبره، صلصه حاره، القليل من الزيت وملح. نضيف الرز بعد ما غسلته ونقعته في الماء لمده ربع ساعه. نضيف الماء الساخن لكل كاس رز يقابله كاس ونصف ماء. نحضر البشاميل. عندنا زبده حوالي 50 غرام، 3 معالق فرينه، نصف لتر من الحليب، صلصه طماطم، صلصه حاره، فلفل كحل، فلفل احمر، ملح. هنا الترتيب كيما تحبوا: طبقه من البشاميل، طبقه روز، طبقه دجاج، طبقه بشاميل، طبقه روز، وفي الاخير جبن مبشور. ها هو روز الفاهيتا واجد. بالصحة والراحة. ما تنسوش تحفظوا الفيديو باش تجربوها من بعد، وخلوا لي رايكم في التعليقات.